هاد الاوروبيين ولا هاد الذين كفروا، يعني تخدم عندهم كيعطيك فلوسك في الوقت، قبل ما تعرق تكمل يعطيك فلوسك. تقول له تسلي، يقول لك لا. ويبغيك حتى انت دير الطوموبيل ودير الدار وتكون مزيان وبخير. ما تخدم عند واحد من ديالنا عربي بصفة عامه، بقى حاضيك. الاولى يقول لك ضرب الجاكيطه، بابا بابا يضرب لاكوس، بوليمي ضرب التوني، ضرب تريكو، ضرب البامبا، ضرب سبردينه زينه، اديداس، نايكا، الحنشه. يبقى حاضيك انت غير لبست مليح حاضيك، دار لاباس غير بالخدمه، اخر لا ما يتبعك ما والو. وهذاك يبقى حاضيك، عطاك 200 درهم ولا 100 درهم ولا، ويبقى حاضيك ومقوق عليك، يقول لك دار لاباس خصني نجري عليه من الخدمه. الاخر لا، يقول لك طلع دير الفيلا، دير الدار كذا. والاخر الا درت معاه الفيلا ولا شي دار، غير دار، دار بيا الفلوس ولا لاباس عليه، خصني يدور لك شي الاخر باش يجري عليك، واخا انت عرقان وخدام وتضل خدام معاه والوقت وتضحي وكذا. شفت الفرق؟ الفرق القلب صافي. وعلاش كيطلعوا؟